اهلا البنات، كي دايرين؟ بخير؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى البنات تكونوا بخير. المهم البنات جبت لكم الوصفه اللي طلبتوني عليها بزاف بزاف بزاف، هي الوصفه ديال الكحه او السعال الحاد، اللي شي حاجه زوينه بزاف ودقه بطله البنات، شي حاجه اللي معروفه من قديم الزمان، وهما كيستعملوا غير هاد الوصفه هادي، يعني ما كانوا لا دوايات لا سيروات لا حتى شي حاجه. هذه هي الوصفه الوحيده اللي كانوا كيستعملوا. كما كنعرفوا البنات البصله انتيبيوتيك، يعني شي حاجه يعني مضاده للبكتيريا، شي حاجه اللي زوينه بزاف، كتستعمل لي ماشي غير الكحه، كتستعمل جميع كنستعملوها، يعني كنقطروها على العين ديالنا، على النيف ديالنا، على الودنين ديالنا، شي حاجه اللي زعما البنات غنقول لكم شي حاجه زوينه بزاف. وهاد الوصفه ديال البنات بالضبط هذه خطيره، شي حاجه اللي تشوفوا البنات اللي عندكم شي واحد في الدار مريض، يعني عنده الكحه او لا عنده تزيره في الصدر، يستعملوا غير هاد الوصفه هذه. حتى بالنسبه للدراري الصغار البنات، الدراري الصغار الا كانت عندكم اللي كان عندكم شي واحد هكا في الدار كيعاني هكا من كما قلت لكم البنات، واخا يكون حتى الدري صغير الا كان كيعاني من الكحه والسعال، تستعملوا ليه غير هاد الوصفه هذه وغادي تردوا عليا الخبر. هذه هي الوصفه الوحيده اللي كنستعمل البنات يا البنات. ما كنستعملوش ليهم البنات السيروات، لحقاش كثره السيروات اولا كثره انتيبيوتيك يعني راه كيقلل من المناعه. اما الوصفات الطبيعيه ملي كتستعمليهم على في جميع سميتو، يعني في اي مرض الا استعملتي غير الوصفات الطبيعيه، راه كتلقاي عليهم واحد النتائج زوينه بزاف وكتبقى يعني صحيحه. المهم البنات، هانتوما غناخذوا البصله الحمراء البنات، الحمراء ماشي البيضاء، كنأكد لكم البنات، غنشدوا واحد البصله الحمراء وغادي نشويوها كما كتشوفوا البنات، غادي نشويها فوق البوطه حتى كتولي ليا بحال هكايا. ملي غتولي ليا كحله كامله، انني غادي نعرف البصله من الداخل دبالت. ضروري البنات من هاد الطريقه هذه ومن هاد كما كنشويها بحال هكايا. هنا البنات انا غادي نستعمل غير البصله بوحدها. الا بغيتو تستعملوا حتى الثومه، غادي تاخذوا واحد الكركوبه ديال الثومه وغادي تشويها. يعني ضروري البنات ما تشوى كيف ما قلت لكم. الا كانت عندكم بغيتي تزيدوا الثومه زيدوها، انا هنايا عندي غير البصله، غادي نستعمل غير البصله. نتوما ديروا البصله وديروا حتى الثومه. المهم هنايا غادي نقيها البنات، غنحيد لها هاد القشور هذا الفوقاني اللي تحرق، وكما كتشوفوا من الداخل غتلقاوها بانها طابت، يعني دبالت من الداخل. هانتوما انا غادي نحيدها وغنحيد هاد الروينه هذه اللي درت باش نوريكم البنات الكماله ديال الوصفه. وهاد الوصفه هذه راه زوينه حتى بالنسبه للناس اللي عندهم الم في الصدر، اولا بالنسبه للناس اللي كيدخنوا اولا كيكميو الكارو، هذه زوينه لهم. يعني صايبوها في الدار، كلشي يستعمل هاد الوصفه هذه، بالخصوص في هذا الحال فصل الخريف، يعني اللي كيكون فيه الكتا، يعني كيكثر فيه المرض، يعني كينتشر بواحد الدرجه اللي هي قويه. يعني غير واحد الا مرض لك غير واحد صافي في الدار عارفه ان كلشي غير كيمرض. المهم هانتوما البنات كناخذوا ديك البصله غادي نقطعها طريفات بحال هكا صغيره كما كتشوفوا. راه دبالت البنات، راه ما بقاتش واقفه كيف ما ملي كتشوى راه كتدبال. المهم هانتوما البنات من بعد ما قطعتها قطع صغيورين، غادي ناخذها نديرها في واحد القرعه تاع الدجاج. البنات ضروري ما ديروها في قرعه ديال الدجاج، ماشي بلاستيك، ضروري في قرعه تاع الدجاج. ومن هنا من الاحسن الا كان شي قرعه اللي كتكون كحله اولا مظلمه، اولا خذوا دوك القريعات ديال السيرو اللي كيكونوا هكا فيهم السيرو، كتخويوهم تغسلوهم مزيان وتستعملوا فيهم هاد الوصفه هذه. اولا ملي الا كانت عندكم بحال هكايا القرعه بحال هاد الشكل هذا، يعني ترونسبارون، غادي تلوي عليها شي سلوفان اولا شي تقشيره ولا شي تريكو. ولا المهم ضروري البنات ما تغطى من الاشعه ديال الضوء. المهم كما كتشوفوا هنايا استعملت هاد البصله هذه، حطيتها هنا في هاد القرعه. اشنو غادي نزيد عليها؟ غادي نزيد عليها البنات 4 المعالق ديال السكر كلاصي. المهم هانتوما المعلقه الاولى، غادي نزيد المعلقه الثانيه، وغادي نزيد المعلقه الثالثه، وغادي نزيد المعلقه الرابعه. المهم 4 المعالق ديال السكر كلاصي. كنأكد لكم البنات سكر كلاصي ماشي سنيده، ضروري ما تستعملوا سكر كلاصي. حتى واحد الوصفه البنات اللي حطيتها لكم ديال اللفت وسكر كلاصي، عرفتوا البنات عطات واحد النتيجه بزاف تاع الناس، عرفتوا يعني استغناو على دوك السيروات اللي تيشروهم بواحد الثمن اللي هو غالي، ولاو كيستعملوا غير هذاك السيرو ديال اللفت وسكر كلاصي. نزيد البنات هنايا واحد المعلقه ديال حب رشيد،
واللي غتكونوا البنات مسحتوها بشي زيف، مهم نقيتوها مزيان، ما تغسلوهاش البنات، لحقاش هاد القريعه هادي ما بغيناش فيها النقطه ديال الماء، ما بغيناش. غير شدوها البنات حب رشاد، نقيه مزيان، حيدوا منه الحجر وداك الزبل، وشديه واحد الزويف ومسحيه مزيان باش تحيد منه ديك الغبره وكل شيء. ها نتوما البنات من بعد ما درت ديك معلقه ديال حب رشاد و4 معالق ديال سكر كلاصي، غير كنخلط كيبدا داك الماء ديال البصله كيخرج. ها نتوما شوفوا البنات الا لاحظتوا بان القرعه بدات كتميه، صافي دابا غادي ناخذها، غادي نغطيها ونخليها لمده ديال 5 ايام. صافي البنات غير 5 ايام وغادي نبداو نستعملوا فيها. يعني ملي غادي ندوز ديك 5 ايام غناخذوها نصفيوها مزيان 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 حتى من ديك البصله نعصروها تعصر حتى كتخرج هي داك الفوائد ديالها، وصافي ديك الماء اللي كيخرج اولا داك السيرو اللي كيخرج حيتاش غيخرج ثقيل بزاف، غادي نحطوه حتى هو في شي قريعه ونوليو نشربوه، يعني 3 خطرات في النهار. عرفتوا البنات والله العظيم حتى كيعالج الكحه او السعال الحاد، شي حاجه زوينه البنات. انتما جربوها وردوا عليا الخبر، بالخصوص في هذا الفصل هذا اللي كيمرضوا فيه بزاف تاع الوليدات صغار وحتى الناس الكبار كلشي كيمرض. استعملوها وجدوها قبل، يعني اللي مريضه توجدها، واللي حتى ما مريضاش حتى هي توجدها. صافي البنات هذا مكان وبالصحه والراحه، ونشوفكم فيديو جاي ان شاء الله.